بالعلم بل بالأدب. Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال الدرس مود بلان et volet de navigation. بالنسبة للفيديو اللي سبقات أو الدرس اللي سبق كنا شفنا لو مود بلان، شفنا لي زافونتاج ديالو، شفنا كذلك كيفاش نخدمو به. حاليا غادي نشوفو لو جروب ستيل كيفاش نخدمو به ولا شي يصلح. قبل ما نشوفو لو جروب ستيل لاحظوا هنايا اون بتيت غومارك مهمة. من تنسيليكسيوني لو مو انترنت شنو تيوقع؟ تيسيليكسيوني اوتوماتيكمون تيتر 1. لا سيليكسيونيت هيستوريك اوتوماتيكمون تيسيليكسيوني تيتر 2. غادي نجي لهنايا في لوجيك وغادي نسيليكسيوني لو تيتر لوجيك، غادي نجي لهنا شنو تيوقع؟ اوتوماتيكمون غادي سيليكسيوني لو تيتر 4 بحال هكا. هاد لي تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3 شنو هما؟ فقط غادي نرجع لافيشاج لو مود بلان ولاحظوا هاد ليكريتور. نسيليكسيوني لوجيك شنو تيعطيني نيفو 4، نيفو 4 بمعنى تيتر 4. نسيليكسيوني كالكول فونكسيون نيفو 3 بمعنى تيتر 3 الى غير ذلك. نسيليكسيوني انترنت نيفو 1 بمعنى تيتر 1. فقط هنا لابيلاسيون تختلف ولكن المعنى هو. غادي نفيرمي لو مود بلان ولاش يصلحوا هنايا هاد تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3 الى غير ذلك. فما غادي نسيليكسيوني حتى شي حاجه. غادي ندير في لو جروب ستيل، غادي نكليكي على لو بوطون موديفيي لي ستيل، تيعطيني ان جو دو ستيل وكاين دي ستيل باغ ديفو. لاحظوا ملي تنكليكي على اليغون شنو تيوقع؟ تتبدل لا ميزون فورم ديال لو بروميير تيتر اللي هو انترنت، لو دوزيام تيتر اللي هو هيستوريك، وكذلك لو كونتوني الباراغراف تيتبدل فورمال تيعطيني بهذا الشكل الى غير ذلك. فقط غادي ندوز غير الكورسور وتيبان لكم تيختلف. فهنا مثلا غادي ننزل مودرن بهذا الشكل. شنو وقع ملي نزلت لو جو دو ستيل مودرن؟ انه كاع لي تيتر 1 خداو هاد لا كولور هنايا باغ ديفو، يعني هذاك هو لو ستيل مودرن. كذلك هيستوريك اللي هي تيتر 2 ملاحظه اسمها غادي نديزومي بحال هكا. فكاع لي تيتر 1 هنايا انترنت كاع لي تيتر 1 تياخدو هاد لا ميزون فورم. وبالنسبه لتيتر 2 كذلك كاع لي تيتر 2 اللي عندي في الدوكيومون تياخدو هاد لا ميزون فورم ديال لو بلو كلير بهاد الشكل. ما عجبونيش هاد الالوان ما غادي نسيليكسيوني حتى شي حاجه. دائما في لو بوطون موديفي لي ستيل عندي كولور، دوز الكورسور في هاد المكان ورديتو البال تيتبدلو لا كولور. مثلا غادي ننزل بحال هاد لا كولور هنايا. بالنسبه لتيتر 1 كيما تيبان لكم عطا واحد لورانج اللي هو فونسي، ولي تيتر 2 اللي عندي في الدوكيومون كامل عطاهم ان اورانج اللي هو بلو كلير. ف بوان فور ديال لي ستيل فقط تندير اون موديفيكاسيون تتابليكا على الدوكيومون كامل انطلاقا من هاد لي تيتر اللي هنايا. وهاد لي تيتر باش صاوبناهم بلو مود بلان. فكاين ذلك كاين شي اخر عندي بوليس، يمكن نبدل لو تيم ديال بوليس باغ ديفو كاين اوفيس 2 الى غير ذلك. ملاحظه اوفيس هو لو تيم ديال بوليس باغ ديفو. كاين دو تيتر هنايا مثلا الا خديت اوفيس 2 كاليبري وكامبريا، وهنا مثلا دائما تلقى اريال تايمز نيو رومون تلقى دو تيب دو بوليس. فلا بروميير او لا اريال هنايا لو بروميير تيتر ديالاش هذيك لا بوليس ديال لي تيتر اللي تيكونوا مثلا تيتر 1 تيتر 2 اي 3 الى غير ذلك. ولا دوزيام بوليس سبيل المثال تايمز نيو رومون هذيك تيكون بالنسبه لو كونتوني. فهنا تيبقى او شوا يمكن لكم تنزلوا من بوليس في هاد او لو تيم دو بوليس اللي بغيتو. غادي نخلي فقط اوفيس بشكل عادي. ما عجبونيش هاد لي تيم اللي كاين هنا، بغيت نرجع الدوكيومون كيما كان. لاحظوا غادي ندير موديفي لي ستيل جو دو ستيل، وهنا عندي لوبسيون ريستوري لي ستيل رابيد دو دوكيومون بمعنى تي انولي هاداك لو ستيل تيرجعو كيما كان. هنا شنو خلا؟ غادي نزومي باش يبان لكم. طلع هنا بحكا خلا لي كولور اللي خديناهم في هذا المكان كولور. فلي كولور باغ ديفو هما هادو اوفيس اللي تيكونوا هنايا. فرجعت بوان ديبار. هنا يمكن لي نخدم بهاد لي جو دو ستيل اللي تيقدم لي مايكروسوفت وورد، او يمكن لي نصاوبهم خاصين بيا. كيفاش نصاوبهم؟ غادي نسيليكسيوني لو مو هيستوريك بهاد الشكل، نبدل لا كولور ديالو. سبيل المثال غادي نعطيه لو فير هكا، غادي ندير فيه بليزيور موديفيكاسيون، نزيد مثلا ايطاليك ونديرلو ان روتري بهاد الشكل. لا بديتو البال درت بليزيور موديفيكاسيون في هاد لو مو هيستوريك اللي كاين هنا. لا درت ديزوميت مثلا لاحظوا ستاتيستيك ما فيها والو بقات كيما هي. بغيت هاد لا موديفيكاسيون اللي درتها في لو تيتر 2 لاحظوا هنايا هيستوريك بغيتها هي تكون في ستاتيستيك
présentation في référence في découverte في introduction وتكون في calcul et fonction. بديتو البال هذا هو القوة ديال لي ستيل بما ان ندير فقط موديفيكاسيون في هذا لو تيتر طبق في كاع لي تيتر اللي هما تيتر 2. في هذه الحالة كيفاش غادي ندير؟ غادي نزومي بحال هكا باش يبان لكم مزيان نسيليكسيوني غير هذه اللي درت فيها une modification de mise en forme ونجي في لو تيتر 2 بوطون droit وشنو عندي هنايا mettre à jour titre 2 pour correspondre à la sélection. كليك ولاحظوا بالعين غادي نصغر واحد شويه ويبان لكم شنو كاع لي تيتر 2 خداو هاد لا ميز اون فورم او هاد لي موديفيكاسيون اللي طبقتها على هيستوريك. فهذا هو الشيء القوي في لي ستيل. ان اوتر اكزومبل فقط انترنت يعني غادي نمشي وندير له مثلا غير ان تري بهذا الشكل ونجي بوطون droit وندير mettre à jour titre 1 pour correspondre à la sélection. شنو تيوقع كاع لي تيتر اللي عندي غادي نقلب مثلا ندخل ويكيبيديا يعني اوتوماتيكمون طبق عليه هذيك لا موديفيكاسيون. اون كيستيون واش يمكن لي نصاوب مثلا لو تيتر خاص بيا. لاحظوا هنا قبل ما نجاوب على هذا السؤال بان لي ان ديفو غادي نزومي ولاحظوا هذا الباراغراف لاصق مع لو تيتر 2 غادي نصغر غادي الجانب الاخر كذلك هذا الباراغراف لاصق مع هاد لو تيتر ستاتيستيك. فمين تنكليكي في وسط باراغراف شنو تيسيليكسيوني نورمال بمعنى غادي ندير بوطون دروا وهنا ما غاديش ندير ميتر اجور غندير اون موديفيكاسيون قد نخدم بهذا المكان موديفيي تتحل هاد لا بواطو ديالوج موديفيي لو ستيل نقدر نبدل لا كولور لو غرا ندير بزاف ديال الاشياء ولاحظوا عندي ان بوطون تحت فورما فيه دوطخ اوبسيون بوليس باراغراف تابولاسيون غادي ندخل باراغراف وهنا شنو عندي دي اسباسمون افون غنقول ليه 6 بوين يعني ان اسباسمون بين الباراغراف وما بين الباراغراف اللي فوق منه اوكي ولاحظوا المشكل تحل في الدوكيومون كامل. فهنا تيبان القوه ديال لي ستيل بما ندير غير موديفيكاسيون في هاد لي ستيل اللي عندي هنايا فتطبق على الدوكيومون كامل تيكون فيه 100 باج 200 باج 300 باج فتنبح الوقت تنخدم بشكل ايجابي. اون اوتر استوس لاحظوا هنايا مثلا غادي نجي هاد لو باراغراف غادي نزومي هاد لو باراغراف غادي نجي في هاد لو باراغراف غادي نعطيه بالعاني غادي نتعمد نعطيه اون كولور باش يبان في وسط ليكسبليكاسيون نعطيه لو روج وغادي ندير ليه ان روتري ا دروات بهذا الشكل. فهنا غادي نسجل هاد لو ستيل هاد الشيء اللي درتو غادي نسيليكسيون الباراغراف غادي نسجل هذا كستيل يعني شنو تقصد هذا كستيل انه يكون عندي ان باراغراف بكولور روج زائد فيه ان روتري ا دروات. فباش ندير هاد النتيجه تنخدمو بحال هكا نجي ديما في لو جروب ستيل كليك على لو بوطون هنا وشنو عندي enregistrer la sélection ولكن en tant que nouveau style rapide كليك بحال هكا وتعطيو ان نون. سبيل المثال غادي نعطيه augmenter retrait بهذا الشكل اوكي بهذا الشكل. ولاحظوا تزاد عندي واحد لو ستيل فغادي نجي نقلب على ان باراغراف غير بحال هكا هاد لو باراغراف نسيليكسيونيه ونكليكي على البوطون augmenter le retrait شنو تيوقع تيطبق فيه هذاك لو ستيل اللي صاوبناه. اي وقيته درت بوطون دروا في هاد لو ستيل اللي سميتو اوغمونتي لو روتري درت موديفيي ومثلا بدلت له لا كولور غادي نعزل لا كولور فيرت اوكي بحال هكا. شنو تيوقع كاع لي باراغراف اللي طبقنا فيهم اوغمونتي لا روتري شنو تيوقع تتبدل فيهم لا كولور غادي نطلع الفوق بهذا الشكل هنايا. فهذا هو القوه ديال لي ستيل اننا تنتحكموا في الدوكيومون تنديروا موديفيكاسيون في كاع لي كومبوزون ولا في كاع لي زيليمون اللي تيتكون منهم الدوكيومون.